نقول لك شا تقول روح. المقبرة هذه عندك هنا، شوف les égouts هذه راه في 15 jours عندك كيما هكا، وعندكم الموتى الله يرحمهم. شوفوا راهم هنايا، شوف. وانا اللي الحاجة اللي اثرت فيها قعدت نقول شوف سبحان الله، هاد الاموات وين كانوا عايشين في العز والهنا، في الفراش الدافئ. شوفوا راهم تحتهم دروك، حاشاكم الخنز، الريحة اللي راهي فاهم بزاف بزاف والله العظيم بزاف. هاد الناس هادو اللي قيتكاكو شوية، لخاطر الانسان كاع رانا قبور، كلنا قبور. الانسان يتكاكا كيجي هنا يتكاكا. هاد الزيكو اللي الناس يتكاكو شوية، وهاد البلدية وهاد اللي راهم هنايا اللي كيتكاكو شوية، يقولوا لهم ديروها وسقدوا لنا هاد الزيكو هنايا. الناس ما راهيش تنجم تزيد تزور في المقابر، راك تشوف العجب، راك تشوف.